Coucou les filles، واش راكم؟ J'espère راكم كامل ملاح وصحتكم تكون مليحه. انا ça va الحمد لله. جيت نطلع عليكم بهاد la vidéo وتاني donc كما قلت لكم جيت نطلع عليكم هاد la vidéo باش ما نغيبش عليكم بزاف بزاف بزاف. ومرحبا بكم معايا في الانستغرام، وثاني مرحبا بالبنات اللي التحقوا بيا جدد القناه. نقول لكم مرحبا بكم والقناة قناتكم. كما قلت لكم بنات، اليوم ان شاء الله حن partager معكم هاد la vidéo صغير برك باش ما نكونش طولت عليكم بزاف، ما حطيتلكمش des vidéos. حن partager معكم ان شاء الله vlog، اول vlog ان شاء الله مع زوجي، اول ظهور معايا في القناه. الفيديوهات اخرين ان شاء الله ما نطولش الغيبة عليكم. كما تشوفوا هنا البنات، رحت مع نروح directement لل maquillage. Donc كما تشوفوا كنت درت زوج هادوك couleurs، درت شوية look fond de teint bien sûr و rouge à lèvres هداك. Donc ومن بعد لميت la chambre تاعي. Donc نحب كي نخرج نخليها نظيفة، donc باه كي نعاود نولي نلقاها déjà نظيفه. وهنايا البنات كنت فطرت بالبقلاوه هذه. البنات كنت سخفت عليها، juste هدرت عليها، donc جبتها لي عجوزتي. Merci beaucoup، ربي يخليك لينا. Sinon هنا البنات حبيت ن partager ثاني واش كنت لبست. كما تشوفوا كنت لبست هاد ال manteau في ال blanc وال noir، كنت درت معاه سروال noir وهزيت la pochette في ال jaune، خمار في ال blanc، ولبست معاه هاد الصباط، voilà. وهنا البنات شوفوا à peu près برك كيفاش جيت. هنا بعد البنات، بعد ما خرجنا قضينا شويه، درنا شوية shopping، voilà. جا وقت الغداء، انا غير تضرب 12 لازمني نتغدى. هذا ما كان. شوفوا هنا كيف افترسناها، voilà. بعد ما تغدينا bien sûr وقعدنا قصرنا شويه، لازم les crêpes يكونوا فيها. ندخل la Mega منكش les crêpes impossible، surtout la Mega هادي تاع la pyramide، نموت على les crêpes تاعهم بنان بالبزاف. Et voilà les filles، هنا كنا وصلنا نهاية la vidéo. نكون partagé ت معاكم هاد la petite vidéo، donc باش ما نغيبش عليكم. نتلاقاو في فيديو ان شاء الله جديد. دمتم سالمين، مع السلامه، bye bye.